بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الشريط ترحما على وفاة تاع السي عطا المعروف بوزيد أحمد، كان يوم صديقي البرلمان، وتعرفت أنا وياه، وشاءت الأقدار أنه يرحل ويخلي وراه تاريخ، خاصة في منطقة الجنوب والهضاب العليا. احنا اللي عرفنا في هذه المنطقة، وعرفتها كبرلماني، وعرفتها في أيام الرخاء، وعرفتها في أيام الشدة، وعرفتها أيام اللي يغضب، أيام اللي يفرح، وعرفت واش كان يدور في خاطره، كيفاش كان يدير بغا يعاون الناس الجلفة، كيفاش كان بغا يعاون الناس، كيفاش كان بغا يدير يخدم خدمته كبرلماني، كيفاش كان يعبر على les obstacles، الحواجز باش يؤدي واجبه. مشى للفن هو تعبير عن طريقه برلمانية بصفة واحدة اخرى. صح كان صديقي، صح كان بيني وبينه عرف. هذه شهورا زارني في مجلس وكان مغبون، وكان خاصة معونة من عند الدولة، وعاودتها توصيات وزارة الثقافة، وزارة الشباب والرياضة باش يعاونوا، كانت عندها طلبات وما نعرفش لحد الساعة est-ce que الطلبات هذه فرات ولا ما فراتش. كان يقصد بها باغي يدير ديوان شعر، وكان باغي يدير ديوان ثقافي يجمع فيه كل الأصالة والمعاصرة. هذه المناقب نتاعه عرفته مريح، عرفته يفكر مليح بالفكرة والمعاش اليومي تاع الناس اللي يعانوا في قلب هزلي. ولكن هو كان إنسان جاد، الناس يحسبوه بلي هزلي، ولكن الإنسان كان جاد. رحمه الله الفقيد وأسكنه فسيح جنانه، وإن شاء الله الرحمن الرحيم لهم وأهله الصبر والسلوان. وما مشاش غير على ناسه، مشى علينا كاع. الناس الاولى يقولوا كاين الميت اللي يموت غير على اهله، وكاين الميت اللي يموت على الناس الكل. يبان لي هذه هي القضية تاع المرحوم احمد، الله يعمر ربي يسكنه فسيح جنانه، وان شاء الله الرحمن الرحيم الصبر لاهله ويعاونهم ربي باش يصبروا. إن لله ما أعطى وإن لله ما أخذ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما عنديش كلام فوق هذا الكلام، وهذا آخر الكلام.